الكبير وصل يا رجال. السلام عليكم حبايب قلبي، كيفكم؟ وش اخباركم؟ ان شاء الله تمام ولكم بخير. اليوم رجعت لكم انا ورفعت اسف معنا. اوكي. اليوم رجعنا لكم بتحدي جديد وفيديو جديد. تحدي اليوم راح يكون تحدي الاصوات والاشياء، مثلا نجيب شيء ونطلع صوته ولازم نقلده. يعني هو ده. صديقنا ورا الكاميرا حمد، تحياتي، راح يعطينا اشياء، نحن راح نصدر منها صوت، ونحن لازم نحاول نطالع نفس الصوت. هو الحكم اللي بيننا راح يقول مين صوته اقرب لصوت الشيء. طبعا اذا خربطنا لكل واحد محاولتين، يعني عملت مره خربطت حاول مره ثانيه، اذا خربطت خلاص بتنتهي. اوكي حبايب قلبي، ما راح اطول عليكم اكثر من هيك. ان شاء الله يعجبكم المقطع، واذا عجبكم ما تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس وتشاركوا بهذا الفيديو للجيران والجارات والصديقات والاصدقاء والخال والخالات. نبلش فيديو على بركة الله، وراح حماده يبلش يعطينا الاشياء. اوكي اوكي حماده اعطانا طبعا المي. هاي بدك اياها نحركها ولا هيك؟ لا هيك. ايوه اوكي لازم نطلع صوتها هيك. شوي. دورك دورك. احمد تبع احمد جوال. انا بعد القصاري طلع الصوت، طلع الصوت. انا من اول مره كسبت، أيوة. وحماده هو انا يعني هو خسران. يلا انت شايف راح تتعاقب اليوم. حماده هالمره جاب لنا بخ معطل. معطر. اوكي معطر جو. ما عليه شيء. يلا الله. اوي ده. اوكي اوكي هاي خلاص احمد تبع والله رفعت ما توقعت صراحه. هو ايوه انا طلعت احسن يعني، صح ولا لا؟ لا هو تبع اوكي يلا مو مشكله. اوه شكلنا راح نحلق دقن هون قص شعبنا. اوكي عيار واحد. اوكي نفس الصوت. اسمع حاسس انه عم بتخوفني، حاسس انه عم بتخوفني. انا لا تعالي تصفيق والله يعني. اوكي مو مشكله، صار شخط. انا 2-1 قداحه او ولاعه، شو بتسموها انتم؟ او شخماق. اوكي اسمع اسمع شوي، خليني افكر بالصوت منيح. لا مستحيل. محاولة ثانية. محاولة ثانية. اقترح معي والله هيك ايش تسوي؟ هيك والله صعب ده. يلا خلينا انت جيب اعطينا شو قرر؟ بدنا نعيد ولا شو؟ عيدوا. اوكي هاي اول مرة بنعيد يلا من جديد. خليني اسمع مزيد، بس خايف احترق نفسي. هاي ولاعة ثانية. مش هاي والله، هيك ما في اكثر منها. تبع احمد. طب احمد ولاعة ثانية تعملها هيك. هاي تقول اول شيء تقول خش وبعدين تشك، فهمت؟ هاي خلينا نكون خسرانين نحن الاثنين. نحن خسرانين بهاي. يلا ما رحنا خلاص مشان ما يزعل رفعت يعني، مو مشان شيء. لا صوت بقرة يا جماعة. يلا اسمع من عندك. قرب على الماي. اوكي جرب حظك. What's that? يلا
اوكي يلا عادي شغل. يلا قلد الصوت. شو شو بدك تقول لي؟ مو تقول شبح. انت عم تخلي صوت اشباح. يلا. مين؟ صح. انا؟ انت يعني أنا انت صوتي- راعي غنم اصلي. لا لا، بقر بقر عفوا. بقر هاي اوكي انا كسبت بهاي الصوت كمان. هلا صرت 4-2. 1 2 مرة. هاي شو نتقاتل فيها ولا نطالع فيها صوت؟ خلاص ايه؟ الله يسوك. واو هيك صوت واحد. اسمع. صوت واحد. لا مو العون. خلاص راحت والله. عندك محاولة ثانية. بدك إيه لسه هو بس يختار يقرر. طق طق. طقين. شوف اسمع سباع تعال هون. لا خايف حطتني. كويس ما حصلها هون. اسمع كيف بس. انت؟ العيد اهو. يلا عيدوها. يلا اسمع انا لا حطها من جنب انت عشان تسمع. لا يا اخي جود فيري جود. في قصة أدنية يا اخي ايش بدك؟ كذا. المرة لازم تكون هي. لازم تغيير بالخلق الجو مو والله. حرب الفتحة وكسرها حط. ولا شيء. ايه ايش طلع معك؟ هاي كمان أطلبهم. شو؟ طبخات. يلا احكيها. آخر مرة. اخر مرة اوكي. آخر مرتين. هات خسرت. مو قلنا آخر مرتين. خسر لا لا انتوا ما حددتوا. خسر انت حددتوا. حددتوا من وراي. خسرت. مين؟ والله ما حكيت شيء انتوا عم تشوفوا. لا انت حددتوا. شو حددتوا انه كم مرة نساوي هيك اول شيء. وكنا مرتين. نعيد. مرتين انت لا خلينا نعيد الكلام الصوت مرتين. المهم خلاص انت خسرت. انا صرت 5 انت بعدك 2. معلش يا نصاب. انا ليش والله. انتوا حطوا انا قصرت معه بشيء؟ هي قصرت معه بشيء؟ قصرت. إيه. قصرت. اوه ايوه العازف احمد شبان احمد. شبان ثروت احمد. والله ما تحب عليها يا شباب. هون دقة الحساسين. من وين بدك يا معلم؟ منين اجيك بالصوت؟ من اي اختار لك نقطة. اختار لك نقطة. اختار نقطة. لا ليه؟ هاي شوف هاي الصوت قاعدة عنها الفنانين والله. يلا. اسمع ترن. هيك طلعت معي. بس لازم انا كمان نسوي نفس المكان. ما بعرف انت كيفك يعني. لا مشان كيفك؟ يلا يلا طالع صوت. اوكي اوكي حاول ثاني. الحكم معصب منا ما بعرف. والله صعبة دي. يلا اخر مرة معك ها. ما تطلع. مشكلتك حبيبي انا فنان يعني. ليش عم تحكي؟ ليش سكت مشان نسمع؟ اوكي سكت. اوكي بعيدا مشان تعرف. يلا اوكي لا بس هي اخر مرة. لا تحكي خليه معي. رن. برافو برافو. عزف مجان. اسمع شوي اكيد احمد. خلي اجرب الصوت. هي شلون تعزف عليها؟ هو عكس لازم تمسكها اصلا. مو مشكلة يلا. اسمع. احمد. واو حبيبي انت اليوم ما بعرف يعني كل شيء مخربط معك وبحب اهديك هاي الاغنية. يلا.
شتريدين شتريدين بس قولي لي شتريدين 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 بس قولي لي شتريدين انا ادور على رضاك وانتي عند دربي تصدين انا ادور على رضاك وانتي عند دربي تصدين شتريدين يا حلوة مجوز والعيشة مرة شتريدين يا حلوة مجوز والعيشة مرة إلا جيب اللي ضرة إذا علي ما تردين إلا جيب اللي ضرة إذا علي ما تردين حرمت النوم شكرا. صوتي ذهبي نوعا ما بس أنا حجر ذهبي. إيه يعني بحب أخفيه عن الناس يعني. فيلا التحدي الثاني. اوكي حبايبي هلا صوت خروف يعني والله حكم والله انت عايل يعني خروف بس هو شاطر بهالشغلات انت لازم تجيبي صوت تمام. هو الاشهر انت خلينا انت اللي بعلم. خلينا نشوف. ما صدقها كبيرة. اسمع ايه يلا اوكي يلا اسمع. يلا طالع انت شاطر. هو انت تخبره انا شو لا يلا اوكي احكي. ما يطلع يعني شو يعني انت خروف وما بيطلع معك الصوت يعني كيف صار هيك؟ يلا حاول تحكي. حاول تحكي يلا رفعك حاول. اوكي يلا حبيبي. ما هو انت خروف اصلي يعني. لا خليني اشوف شو تبعك 100%. يا حبيبي برشيك انت طالع فخم بهاي الاصوات يعني وانت كمان يعني بينطبق عليك هذا الشيء. هو من ربح اصلا مو هو. لا وانت قال رفعت. هو قال رفعت. هات الموبايل يلا. يلا هاي اخر شيء. ايوه اوكي هاي ما بعرف خلينا نجرب. هاي تقولها لطفل خوش والله انت ما بعرف. جرب انت. ليش هيك عم تعمل لحالك صدى مثلا؟ شو اسمع شو خلي نشوف الحكم. نعيد لك ولا شو؟ عيدوها. هذا الصوت شو هاي يا اخي ما بعرف. هاي قداحة. لا هاي مو قداحة. يلا يا رفعت شد حيلك. هاي بسم الله. رفعت شوف انت 3 وانا 5. شو 3 اقل تبع الخروف من ربح. ايه مش انا. إيه، صرت وكل- هذيك صرت 3. ايه وتبع هاي كمان لا صرت حبيبي 4. والله صرت 4. لا. وهاي مع هاي انت صرت 3 والله. لا مع هاي صار 3. حطوا لا. بالكومنتات اذا مخربطين. لا. رجعوا للفيديو من حطوا. اول حطوا لنا اعداد النقاط بالكومنت واذا كان هو اكثر مني خلي هو بيعمل فيني عقاب. اوكي بالمره الجايه وعد. هاي قدام الكل. طبعا مثل ما انتم شايفين هاي اخر شيء ورفعت هو اللي ربح فيها وانا كنت 5 وهو 3 فيعني 4. يا اخي 4 كمان. ما أيوة. حري انا الفايز يعني. المهم 4. المهم فهلا راح اعمل له عقابا شديدا. ورجينا العقاب يا رحيم. يا انت يا رحيم. ورجينا يا فقلت انه بعطيه نصف بدون ماء. بدون. شوف الله. هاي هي هون. ايوه لا. هاي منصف. هاي اكثر من نصف. معلش مو مشكله. انا صاحب العقاب بدك تشرب هاي كلها. يلا حبيبي توكل على الله وافتحها هيك 7. يلا الوقت عم يمشي حبيبي. يلا لا تخلي المتابعين يملوا من شوفة هاي الوجوه الطيبه اللي هو انت خايف فيها صرصور. هو انت خايف بدنا وخايف فيها صرصور. اشرب يلا اشرب. انا حتى ما انت تشرب انا اعزف لك شوي. والله لو سمحت تعطينا هاي البيانو يلا بلش. اللي دخل البيانو. يلا يا كبير. ما شاء الله. بيكرع بيشرب. كبير بقي شوي. يلا حبيبي يلا شد حيلك بقي شوي. يلا بقي شوي.
إيه ماني خلاص بشر. خلصت الاستراحة. ايش بدك استراحة كم يوم؟ خلصت الاستراحة. انا اضرب لك الحان موسيقية يلا. عشان يلا بس هاي بس هي يلا شد حيلك كمان نفس هاي هيك فرد مرة مو تشك نفس مثل ما بقول. انشك انافسه. يلا انفاسك تشك تشك. يلا لا ليلى شو بك خلاص ما بقى اعزف مشان ما تضحك. روح فيها. بتحس انه عم بتفرغ بشيء كبير او شيء هيك بيطلع اصوات. يلا ابن عمي يلا ابن عمي ما بقى تشك كثير. نفسي والله العظيم. كمل هيك كمان هيك فرد مرة. اوكي حبايب قلبي لهون بيكون رفعت خلص كل أو يعني 3/4 البيدون شربها كلياتها. مبروك حبيبي مبروك بالعافية ان شاء الله. اليوم اجيب لك بامبرز. لا ما يلزم ماني مثلك. اوكي حبايبي اليوم راح فيضان يعني اذا هذا كان اخر فيديو لنا تعرفون ايش راح يكون صاير فينا. غرقة و راح نكون غرقانين يعني. ولا فما راح اطول عليكم اكثر من هيك حبايب قلبي. ان شاء الله يكون عجبكم المقطع. اذا عجبكم ما تنسوا لايك وحبشكلات. ايوه ما تنسوا اللايك والحبشكلات وتشاركوا هذا الفيديو للجيران والجارات والاصدقاء والصديقات والاطفال والعمام. أيوة. بنات العمات وابناء العم وهدول الأشياء. والعيله كلها. سلام. سلام.